بصوا الطبق ده مليان قد ايه، وبصوا كمان اللحظه هيكون مليان قد ايه. ايوه بالظبط كده. دي بقى الاكله اللي بتخلص نصها واحنا بنعملها. دي كفته يا جماعه، بس من غير لحمه من غير فراخ، ناجحه وتجنن، بتدينا كميه حلوه. وكمان هعملها لكم النهارده بطريقه مختلفه خالص عن الطريقه اللي متعودين عليها. تعالوا نشوف. اول حاجه ان انا جبت العدس من امبارح ونقعته، والنهارده بقى حطيته في الهاند ميكسر او في الكبه بتاعتنا. العدس يا جماعه بيكون منقوع، واوعي تسلقيه خالص، العدس ما بيتسلقش. البطاطس هي اللي بتتسلق، عشان كتير بتسالوني عليها. بتاكد ان العدس خلاص عندي طحن كويس جدا، وبحط بقى التاني. اول حاجه كده بصلايه حلوه، وبعدين شبت، كزبره، بقدونس، وكمان البطاطس بقى اللي قلت لكم عليها ان هي اتسلقت، بقطعها صغيره وبسلقها، وبعدين بشطفها. لازم تبقى بارده قبل ما احطها عندي على الخليط ده، مهم جدا ان انا اسيبها تبرد. وبعدين اتاكد ان كله اتضرب، احط بقى البقسماط الناعم. وعندي كمان هنا بقى بهارات وتوابل، ملح وفلفل اسود، 7 بهارات. بحب كمان احط رشه جوز الطيب وشويه حبهان مطحون. ولو عندك بقى بهارات كفته هتبقى خطيره. ببدا بقى ان انا اقلب كل ده. وكمان لو احتاجت تاني يا جماعه بقسماط حطوا لحد ما تمسك معاكم. اجي بقى ان انا اصبع. لازم لما اجي اصبع اجيب طبق زيت كده جنبي، وبل ايدي كل شويه بالزيت علشان تتصبع معايا كويس جدا وتبقى ناعمه مش خشنه. هتسالوني طب يا فيفا انت بتعملي ليه حبه صوابع وحبه دواير؟ علشان انا هعملها بطريقتين، الصوابع والدواير. بصي بقى، اسمع حد يقول لي يا فيفا بتفك في الزيت. اهي الزيت عندي بيكون سخن، وبعدين بنزل فيه بقى عندي هنا الكفته، وبحركها براحتي خالص لحد ما تستوي، وبعدين اطلعها عندي هنا قطعا ادوقها قطعا. دي اول حاجه. وبعدين بقى تعالوا اقول لكم هعملها المدوره ازاي. الكفته المدوره هجيب بقى عندي الكبه، واحط فيها فلفل حامي، واحط فيها بقدونس وكمان توم وهريسه شطه. يا نهار ابيض، بس كده، مش عايزه اي حاجه تقيله، ملح ولا فلفل اسود ولا اي حاجه. هريسه الشطه هتقول كل حاجه. في شويه زيت صغيرين بقى، وانزل بيه كل ده، وعليه بقى ايه شويه بطاطس كده مقطعهم مكعبات هضيفهم، وعليها الكفته. يا نهار ابيض. وبعدين نحط تاني، انا حطيت الاول عشان الريحه بس تبقى طالعه، وحط تاني بقى من الخلطه الرهيبه دي اللي انا عملتها. مش عايزه اقول لكم هتاكلوا منها سندوتشات لما تشبعوا. حاجه كده شبه البطاطا الحاره، هتغلف البطاطس والكفته كمان. نيجي بقى للصلصه العاديه جدا. خلوا بالكم الكفته هنا فعلا بتفك لو سبتها اكتر منها بس تبدا تغلي. يعني مجرد ما الصوص عندي يغلي احط فيه الكفته، هتفضل ماسكه معايا لحد ما تتاكل. وطبعا شويه رز بشعريه وبس كده، سندوتشات خطيره. عايزه اقول لكم عجبتنا بطريقه وعجبت الولاد بطريقه. ده غير ان احنا طبعا كنا مخلصين نصها قبل، ودلوقتي خلصوا نصها بعد. واتفضلوا معانا.